يعني باش نقول لك واحد الكلمه، المغاربة والنظام المخزني راح يدعي ربي سبحانه في شهر ديسمبر باش ما تطيحش الامطار. خويا سمير، الناس اللي تامن، مانيش نتكلم على عامة الشعب المغربي، راني نتكلم على فئة حنا نعيطوا لها العياشه ولا كل واحد كيفاش يعيط لها. اي والله كاين واحد الفئة تاع الشعب المغربي صدقت انه الملك كان في سطح القمر، طلع للقمر. يا اخي هذه حكاية ماهيش خرافه، الكل يعني يتداولها الجميع. انا نظن انه حتى وان خرج هذا الخرا الملك يقول لهم ادعوا باش ما تطيحش الشتاء في ديسمبر، بدا يخرجوا يدعوا normal. صدق او لا تصدق، يدعوا للجفاف يا اخويا ابراهيم. علاش ما نكونش الفضائح؟ علاش؟ احنا نعرفوا صلاة الاستسقاء وهذه الصلاة مازال ما تاع الجفاف هذه بمعنى اخر، فهمتني؟ يعني باش ما تبانش الفضائح تاع الجماعة اللي كل شيء ممكن، كل شيء ممكن. نرجع لك وليد بعد قليل، ناخذ راي ابراهيم شاوش. المثل الجزائري يقول لك يا اللي مشبح من برا واش حوالك من داخل. هذه هي اللي وصلنا لها، انه بعد التفاخر الكبير اللي كانت من طرف النظام المخزني حول تجديد الملاعب وتشييدها وانشائها وبنائها والبنية التحتية وكثير من المنشات التي ستكون وتبهر العالم الافريقي والعالم كامل، يعني لتنظيم بطوله افريقية ستكون مغايرة تماما لسابقتها. اليوم قبل شهر هانا شفنا واش مزوق من برا واش حوالك من داخل. لا ولا شوف، ربي كي يحب يكشف عبدو حاجة سهلة. داروا ضجه كبيرة وضواوي برا وخاسرين électricité، وكاين احياء كبيرة في دار البيضاء ما عندهاش électricité، في العاصمة الدار البيضاء. ما زالوا يستعملون البغال كوسائل نقل. يعني باش تشوف، انا نظن باللي في الحكاية اللي غير الشعب المغربي البسيط هو اللي غير في الحكاية هذه او يعاني منذ زمان، وراهم خاصة هذه الايام مع احنا نقولوا له الذكاء الاصطناعي، وانا نقول استحمار العقول، ماهوش ذكاء اصطناعي. احنا بنينا ملاعب الذكاء، بنيتها انت بالغباء الاصطناعي مش الذكاء الاصطناعي. انت درت ترميم فقط للملاعب باموال القروض، صندوق النقد الدولي وايضا صندوق الافريقي. يعني هذه الملاعب اصبحت عبارة عن شحاته، يعني تشحت باش يعطوا لك اموال، وتقول انه في 10 اشهر بنينا ملاعب. يا اخي انت، سمحوا لي علموا هذا، ما بين انت تستحمر في من؟ تستحمر في الشعب المغربي ولا في الناس؟ احنا اذكياء الحمد لله، رانا نخموا بعقولنا ونعرفوا يعني الملاعب، حتى وان ما كناش مختصين، يعني مختصين ولا باطله في هذا الشيء، يعني تاع بناء تاع الملاعب وكذا، لكن احنا نعرفوا شوية، رانا نقراو، رانا نطلعوا، عندنا مواقع، عندنا انترنت، عندنا قنوات عالمية، رانا نشوفوا، رانا نعرفوا كيفاش يتبنى ملعب، نعرفوا شحال المدة تاعو، شحال مده الانجاز. انا مانيش نقارن في الملاعب تاع المغرب مع تاع المروك مع الملاعب الجزائرية، مانيش في مقارنة.